امسحي اي وصفة لانشون كنتي مسيفاها او عاملاها قبل كده. بجد الوصفة دي غير اي وصفة حرفيا. واللي هيعملها ارجوكم ارجوكم تكتبولي في الكومنت فعلا نفس اللانشون الجاهز ولا قريب منه، لان الوصفة دي هي مش قريبة من اللانشون الجاهز، هي نفسها اللانشون الجاهز. وعايزه اقول لكم انها موفره جدا واقتصاديه جدا، لان المقدار ده كله عاملينه بصدر فرخه واحد بس، وبيدينا كميه كبيره جدا. بسرعه بقى حطي لي لايك واعملي شير وكومنت، واللي ما يعرفنيش انا ريهام صبحي، ويلا بينا نبدا. اول حاجه محتاجاها وهو صدر فرخه مغسول كويس ومتنضف ومتصفي من كل السوائل اللي فيه، وبنقطعه كده بالسكينه عشان يبقى سهل ان هو يتفرم في الكبه. على فكره انا مستخدمه الصدر ده نص كيلو بالظبط. تقدري تستخدمي نص كيلو بانيه، لو عندك اي قطعه فراخ نيه تستخدميها، اهم حاجه تكون من الصدر. هنفرمها كويس الاول في الكبه، وبعد كده هنزل عليها بربع كوبايه ميه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ربع كوباية مية بس. هقلديها تقليبة كده، واهم حاجة الم الجوانب علشان اتأكد ان كله اتفرم تمام. ولما اتأكد ان الدجاج اللي عندي اتفرم كويس جدا، بنزل عليه باربع فصوص حبهان متقشرين وبشر جوزة الطيب حبة، يعني ربع معلقة صغيرة. وبعد كده هنزل بالملح، وهكتب لكم كل التوابل اللي انا استخدمتها على الشاشة. ملح، فلفل اسود، ربع معلقة ورق لورا، توم باودر وبصل باودر، معلقة صغيرة بس مليانة بابريكا مدخنة، ربع معلقة صغيرة زعتر، ومرقة دجاج فورية. هحط الكيس كله، علشان كده في الاول ما حطيتش غير معلقة صغيرة ممسوحة من الملح. وبعد كده هنزل باربع معالق صغيرين من النشا بس مليانين، وربع كوباية زيت. وهنزل على طرف المعلقة كده لون طعام احمر سنة صغيرة جدا، عشان انا عايزة اللانشون بتاعي ما يبقاش احمر فاقع، وما يبقاش برضو لونه بهتان، عايزة يبقى نفس درجة لون اللانشون الجاهز. فرمنا الكلام ده كويس قوي في الكبة، وهفرد استرتش راب واحط عليه افضي الخليط. الزيت اللي احنا حطيناه على الخليط بيسهل عليا ان هو ينزل، واسهل حاجة ان انت تلمي بيها العجينة ان انت تستعملي المعلقة السيليكون بس. بالاسترتش راب بقى تلفيه وتظبطيه وتضغطي عليه من الجنب. لازم تعملي رول مضغوط كويس قوي وما يبقاش فيه فراغات من النص. فكل ما كنت ببرمه وبقفل الجوانب انا كنت بضغط عليه كويس قوي عشان يكون محكم ويكون مفهوش فراغات. بعد ما نقفله كويس كده ويتربط من كل الجوانب، بلف عليه طبقة استرتش راب تاني، مش محتاجة اكتر من كده. وبعد كده بغلي ربع الحلة بس فيها مية مغلية، بنحط فيها اللانشون لمدة ساعة الا ربع. بس في خلال التسوية انا بقلبه على كل جنب شوية، بالظبط بياخد ساعة الا ربع على نار هادية. وبعدين بيترفع من على النار، نسيبه يهدى شوية ويدخل التلاجة لمدة يوم كامل. هنا عدى يوم كامل، بعد كده بطلعه بقى من التلاجة. طبعا بيكون متماسك جدا. لازم افك بقى الاسترتش راب، وتعالوا نشوف اللانشون. عايزه اقول لكم انا شامه ريحته من وهو لسه ملفوف في الاسترتش راب، ريحه لانشون حرفيا. نقطعه بقى بسكينه حاميه، او ممكن نوديه لاي سوبر ماركت احنا بنتعامل معاه يقطعه لكم. انا السكينه على قدر الامكان قدرت اقطعه يعني شرايح معقوله شويه، مش تخينه قوي مش رفيعه قوي. بس عايزه اقول لكم ريحته وطعمه لانشون، نفس اللانشون المصانع، بس ده باختلاف، ده مفهوش مواد حافظه، مفهوش مواد خالص مضره، كمان كله فراخ بس، يعني صحي مليون في المية. انا من رأيي ان اعمل لهم اللانشون ده، اعمل لهم الوصفات البيتي في البيت وياخدوها معاهم في اللانش بوكس، افيد بكتير وافيد مليون مرة من المصنعات الجاهزة، او افيد كمان من المعجنات اللي بنجيبها من الافران دي، ملهاش اي فايدة. كمان بنقلل كمان من الحلويات، بلاش حلويات كتير قوي وهم رايحين المدرسة الصبح، لان ده بيخليهم مهيبرين. فالحاجات دي صحية ومفيدة، حتى لو ليكي انت بتشتغلي اعمليها، بجد حلو جدا. لايك وشير وكومنت، ولو عجبتكم الوصفة جربوها واكتبوا لي رأيكم. عايزة اقول لكم بعد ما يتقطع تقدري تحتفظي بيه في التلاجة لمدة 10 ايام، وممكن تشيليه في الفريزر وتطلعيه الصبح على الفطار. اشوفكم على خير، باي باي.